مملحه بالدجاج والدغميره، وما يمكنش على بنا. هاد الحشوه غتنفعك تعمر بها اي حاجة اخرى. الاولى كيف العادة غتقطع البصله طريفات صغار. يو انا مهدي وكن partager ال food بالدارجه، اي recette ناضيه غتلقاوها هنا. من بعد البصله خديت الفخوضه ديال الدجاج وفلحتهم واحد شوية بالموس. هذه Home Chef ديال Tefal، appareil وحده باش طيب اي حاجة غطيح في بالك. شي حاجة سهل من هادي، كتحط les ingrédients، كتختار ال programme وكيتكلف كلشي بوحدو. والصراحة راه نفعني ديال بصح في هاد رمضان. ونرجعوا دابا لل recette. كبيت زيت البلدية مع البصله والدجاج ديالي، فوقهم شوية ديال الملحه، القزبر طريفات صغار حتى هو من الفوق، وهنا les épices ديال الدجاج، شوية شوية من سكينجبير، الخرقوم، القرفه والابزار حتى هو. هادشي كامل كاتبو لك في ال description تحت. والزعفران راه اختياري. هنا اختاريت ال programme اللي بغيت، 15 دقيقة كلشي وجد وبقى سخون، واحد الريحة ديال الدغمير. عزلت الدجاج ديالي بوحدو وقطعته طريفات صغار، زدت فوق الفخوماج زيتون خضر، فوق منهم الدغميره ديال الدجاج، وخلطت كلشي مجموع مزيان. وهنا تقدر تعمر بها اللي تشهيتي. Next، les recettes ناضين مازال جايين.